نقول لك واحد الحاجه، راه مشكل اننا لعبنا ديك الساعة مع ولد القذافي السعدي، كان تيلعب مع الاتحاد والعشرة والشرويطه. لعبتوا ضدو؟ لعبنا ضده، وراه قبل ما نلعبوا ضده ما مشيتي لا ابراهيم، مشي. هو راني جايك في الهضره. انا بلاص كبران ندير maladie. لا، المشكل ماشي، جاو les gardes corps، جاو les gardes corps ديال السعدي. فردي هذاك في التقاشر. جاو لاعبين، جاو تيسولوا في ال vestiaire زعما les étrangers اللي كاين اللي عندكم. قالوا لهم اودي راه كاين عندنا واحد، كان واحد تونسي تيلعب défenseur l'axe و attaquant من تا هو تونسي، وقال لهم وقالوا لي وقال لهم عندنا milieu يعني تيقولوا ارتكاز، يعني وسط ميدان ارتكاز في مغربي. ويقول لك اياه هذاك هو اللي بغينا. الارتكاز. الارتكاز اللي معلم، بحكم ان السعدي تيلعب 10. قال لك اودي راه لاعب يعني يتكيس هذه. عيطوا عليا، مشيت هضرت معاهم، قالوا لي زعما راه غيلعب في السعدي، يعني لكن ما يكونش زعما شي احتكاك زعما قوي ولا شي. صافي قلت لهم ماشي مشكل، انا صافي من 11 وانا نمشي عند المدرب هذه، قلت ليه الا كان شي مشكل من الاحسن بلا ما نلعب، نريح بلا ما نلعب. انا قال لك لا. انا لا. ما كنعرفش من tacler. قال لك لا لا، غير لعب، غير لعب، يعني غير ما يكونش شي احتكاك بزاف. صافي هذيك لعب الماتش غادي تقريبا واحد الكره نيت ريكيبيريتها من عنده. حيدتي لي كره. حيدت لي كره، الوقت اللي حيدت لي كره. كره بحياتك اخويا. لا، حيدت لي كره الوقت اللي بحياتك أخويا. لا، الوقت اللي حيدت لي كره صافي، يلا غادي بها هو دار رجليه. الوقت اللي رجليه صافي la faute. تنهضر مع l'arbitre، هو يقول لي l'arbitre، قال لي ما فيها والو، خدم خدم، ما فيها والو اصاحبي، العرض القضية حامضه. وتيعلق لك زعما. صافي خلات، وشوف ربحونا بزاف penalty. ضربه هو bien sûr. bien sûr ضربوه هو. شوف تقريبا، شوف خلى اللعابه ديالو في ال vestiaire تقريبا شي 5 السوايع في ال vestiaire، خلى اللعابه ديال الاتحاد في ال vestiaire شي 5 السوايع. علاش؟ لا. عجبوش هذاك الماتش. علاش؟ حيت قال لك علاش ان تنخسر عليكم الفلوس، يعني لاعب جايبكم بزباله ديال الفلوس هذه، ولا ورابحين بزاز، رابحين فرقه، يعني كيف الترسانه تنقولوا فرقه صغيره. وأنا عادية. وانا اللي marqué. يعني شي 5 سوايع، راه كون ما عيطش لي ال garde corps ديالو قال لي لا واش ندير في هذوك، راه خليهم حتى الغد ليه، لا هو وصلهم نساهم. يعني باش تعرف ان ديك الساعة يعني القوة ديال الفرقاقين اللي كانوا تما كانوا ديال الفرق، حيت كان هو يعني مدعم الفرقي بزاف. وكان حاكم هو. لا لا، كان حاكم، لا كان حاكم. عنده des actions في اليوفي. لا، الناس تيخسروا الصراحه، تيخسروا الفلوس على c'est normal، يعني هو باغي تيشوف الفرق البطولة ديال الطاليان، c'est normal، غيبغي تا هو البلاد ديالو تا هي تمشي فيها بطوله مزيانه وداك الشيء، ومن حقه. ودازت على خير. دازت على خير صراحه، دازت على خير. خويا شنو راه دوزتي؟ راه ما بقيتش لعبتي ضده من بعد؟ لا لا، الحمد لله، هذيك الساعة دوزت عام مزيان الحمد لله مع ترسانه تقريبا. مشيتي النجمه؟ مشيت النجمه، دوزت معاهم تقريبا واحد 6 شهور، mais ما كثرش واحد الاتفاق عاوتاني انني ما تفاهمتش معاهم. هي فاش جات مشيت للجرجيس الساعة تونس، مشيت للجرجيس. كنتو تا هما هذاك التوني بحال ديال الترجي. هذاك تا هما تقريبا. الترجي ديال الجوميا، عرفتي دوك الترجي. تقريبا دوزت معاهم واحد 6 شهور، قالوا لي نقطعوا لك les billets aller-retour. قلت له سيدي شوف، قطعوا لي l'aller تا ال retour نقدر ديك الساعة نعيط لكم، وقطعوا لي بعدا ال retour بعدا تشوف العائلة وداك. هو خويا صافي راه تتقلب باغي ترجع بحالك. mais الحمد لله رجعت للمغرب.